السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. اليوم بحول الله غادي ندير معكم واحد الكيكه. فايت لي درت معكم جوج الاشكال منها. الكيكه السحريه اللي كتجينا بثلاثه ديال الطبقات وبخليط واحد. واليوم ان شاء الله البنات غنديرها معكم بالشوكولاط الابيض وبالفرomboise. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه ويعجبكم لا فيديو ان شاء الله وتجربوها، لانها كتجي هائله وداك الشوكولاط البيض كيعطي واحد المذاق. كتجي هكذايا هانتوما كتشوفوا ثلاثه ديال الطبقات. عندنا هنايا لا بارتي ديال بحال الفلون، وعندنا الكريمه، وعندنا لا جينواز من الفوق والفرomboise في الوسط بيان سور. قبل ما ندوزو لا فيديو ان شاء الله كنتمنى لكم التوفيق باذن الله والنجاح. وكنقول لكم الى باين عجبتكم الوصفه ديالي ما تنساوش تعلقوا وتشاركوا في القناه ديالي باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد من عندي. Bonjour à tous, aujourd'hui je vais faire avec vous le gâteau magique, mais aujourd'hui je vais le faire avec de la framboise et du chocolat blanc. Donc on passe à la vidéo. دونك البنات باش غنصاوبوا هاد الكيكه السحريه ان شاء الله اليوم بالفرomboise. فايت ليا درت معكم الكيكات السحريات. درت معكم الكيكه السحريه بالخوخ والبندق والكيكه السحريه بالفاني. اليوم ان شاء الله البنات غنديرها معكم بالفرomboise بالتوت البري وبالشوكولاط الابيض. كتجي هائله، نتمنى ان شاء الله تجربوها. عندي 4 البيضات، خل نسيطر الحليب، وعندي هنايا 100 غرام ديال الشوكولاط الابيض، 125 غرام ديال الزبده، 115 غرام الطحين، و100 غرام ديال السكر الفانيليا وشويه ديال الملح. اول شيء البنات غادي ندوب ديك 125 غرام ديال الزبده مع الشوكولاط الابيض، غندوبهم مره، غادي ندوبهم ان شاء الله ونعاودو نتلاقاو. Donc bonjour à tous, pour faire ce gâteau à la framboise et au chocolat blanc, donc c'est le gâteau magique. Je vais fondre mes 125 grammes de beurre avec le chocolat blanc. دابا البنات كما تعودنا على هاد الكيكه السحريه كنفرقوا الابيض على الاصفر. البنات دابا غادي نطرب الاصفر د البيض مع السكر والفانيليا. Donc j'ai séparé le jaune et le blanc d'œuf. Je vais battre mes jaunes d'œuf avec le sucre jusqu'à blanchissement. غادي نطربهم البنات حتى يبيض ليا الخليط. البنات بعد ما طربت الاصفر مع السكر والفانيل، دونك كنزيد هذيك الزبده والشوكولاط الابيض اللي دوبت. Donc je rajoute le beurre fondu avec mon chocolat blanc. Là. غادي نعاود نطرب. من بعد البنات كنزيدو الدقيق ديالنا. Donc je rajoute la farine. Je vais fouetter un petit peu. نسيت ما ذكرت لكم البنات واحد المعلقه ديال الماء كنزيدوها، ومن بعد كنزيدو الحليب بشويه بشويه. Donc j'ai rajouté une cuillère à soupe d'eau, j'ai oublié de la mentionner, et je rajoute le lait petit à petit. الخليط ديالنا وجد البنات. دابا غادي ندوزو باش نطلعوا الابيض البيض ديالنا ان شاء الله. دونك جو في باسي بور فويتي لو بلون دوف. بالنسبه للابيض البيض غادي نطربوه مع ديك القبيصه ديال الملح. دونك جو في مونتي مي بلون دوف افيك ما بانسي دو سيل. البنات طربنا الابيض البيض ديالنا كما فايت ليا قلت لكم في لي فيديو اللي فاتوا ديال الكيكه السحريه، باش كتعطينا 3 ديال الطبقات. دونك دابا السر هو في هذا الخلاط ديال الابيض البيض مع الميلونج الاول كيف ما فايت ليا درت معكم. دونك الابيض البيض ما كتجيش غادي ما كان يعني ما كتجيش
ندخلوه بزاف، كنهرسوه غير هكايا باش الكيكه السحريه ديالنا كتعطينا 3 ديال الطبقات، يعني بخليط واحد. Comme j'ai déjà expliqué ce gâteau magique, un seul mélange et on va avoir 3 couches de gâteau. C'est ça le secret. Donc le secret, c'est la façon dont on met le blanc d'œuf. Donc on va pas le casser complètement. البنات دونك عندي هنايا واحد المول اللي فرشت ليه البابي سولفيريزي ودهنت ليه الجناب بالزبده وبالطحين. Donc j'ai un moule que donc j'ai mis du papier sulfurisé et j'ai beurré fariné les côtés. كنديروا توت البري ديالنا في المول ديالنا هكذا. ومن بعد البنات الخليط ديالنا اللي صوبناه كنكبوه نيشان. بسم الله. الفران ديالنا شعلناه على 180 درجه البنات. هذا الكاطو غادي نخليوه يطيب لينا 50 دقيقه حتى ساعه ديال ما قالنا، على حسب الفران يعني كل وحده والفران ديالها كتعرف. Donc je vais laisser mon gâteau cuire pendant 50 minutes jusqu'à 1 heure pour une température de 180 degrés et je vous dis à tout à l'heure. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله ندير معكم هاد الكيكه هادي. كنديروها الكيكه السحريه اللي فايت ليا درت معكم يعني باشكال. اليوم ان شاء الله غنديروها بالشوكولاط الابيض وبالتوت البري الفرامبواز. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. في حق هاد الكيكات كيعجبوني لان خليط واحد كنجيبو 3 ديال الطبقات، واليوم اختاريت نديرها معكم بالشوكولاط الابيض كيعطيها واحد البنه زوينه وبالتوت البري. نتمنى ان شاء الله تعجبكم يعجبكم لا فيديو ديال اليوم. وقبل ما ندوزو لا فيديو كنقول لكم كنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله في كل شيء، يعني في اي واحد كيتمنى شي حاجه الله يوصلها له ان شاء الله. وكنقول لكم كنشكركم على الاشتراكات ديالكم. قبل ما ندوزو لا فيديو غادي نقطع معكم واحد طرف نشوفوها كيفاش جات. هي في حقها خصها نخليوها تبرد مزيان، ولكن بغيت نوريها لكم باش تشوفوها كيفاش كتجي. هي كتجيب 3 طبقات البنات، كتجينا هكذايا كما فايت ليا وريت لكم. عندنا هنايا يعني لا بارتي ديال الكريمه هنا، وهنا كتجينا الفلون كيجينا الكريمه، وهنا عندنا الفرامباز، وهنا لا جينواز من الفوق. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم هاد الوصفه. وندوزو دابا لا فيديو. Donc bonjour à tous, aujourd'hui je vais faire avec vous le gâteau magique, mais j'ai choisi de le faire aujourd'hui avec des framboises et du chocolat blanc. J'espère que vous allez aimer la vidéo. On passe tout de suite à la recette.